وهاد ولد الناس اللي باغا تزوجي به، شحال خاص يكون في عمره ما بينه وبين؟ انت طبعا ما بين 26 حتى 34. ما بين 26 عام حتى ل 34 عام، ما بين 26 عام حتى 34 عام. واخا، والمواصفات ديال هاد ولد الناس، كيفاش بغيتي هاد ولد الناس، المواصفات ديالو؟ بغيت يكون قصير، قصر مني. طبعا انا طويله، ما بغيتش يكون شي واحد طويل مني. خصو يكون قصر مني ويكون ولد الناس وكيصلي بعدا. بغيتي الراجل يكون قصر منك، علاش؟ ما عرفتش، ما كاين شي راجل زعما يكون طويل مني ما كيعجبنيش. وحسن بغيتي يكون الراجل قصر منك وانت تكوني طول منه، علاش؟ بغيتي ديري comptoir ولا تحطي عليه يدك؟ حنا كنعرفوا الراجل خصو يكون طول من المراة باش كتبان ديك الهيبة ديالو. شي اللي عطا الله. انت دابا الهيوش ديالو قال لك بغيتي رقيق قصير. ها؟ اه. واخا، ماشي مشكل، بغيتي قصير. انت شحال فيك في طول؟ في مترو 72. يعني هو خصو يكون مترو شحال؟ مترو 60؟ لا بزاف، بحال هكا 68، 69، 70. اي واخا، شكون اللي فيه مترو 70؟ شكون اللي فيه مترو 70 يطلع يكتب لي مترو 70. اللي فيه اكثر مترو 70 لا. حيدي الضحك، حيدي الضحك، راك تا الضحك غنديرك في الجباد. ما تضحكيش، راه ما عنديش مع الضحك فوق المعقول. اسمح لي. مترو 70، تفضل. تفضل اخويا. السلام عليكم. ويس الفقيه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. دير واخا الكاميرا ديالك. ندير الكاميرا حيت هادي باغا هو يكون قصير عليها، ما لا هي بالسلامة عايشة في فيرلاند. الله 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 الله.